صحة، شخبارك؟ الله يسلمك. ها خير وعافية. احمى الله والديك. يا رب يدومك. احمى الله. انا ام عقيل. اهلا وسهلا. عندي 6 ولد وعافون وما عنده احد. ليش عافون؟ عافون قاعدة بالايجار بالمدينة الصدر. 6 ولد وعافون. 6 ولد، واحد ضابط يقول امي ميته. ضابط يقول امي ميته؟ والله العظيم. بس ما هي قاعد. اي قاعد بس. ليش انت تعبتي وربيتي؟ اي عافون. لا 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 يما، اسم الله عليك يما، لا تبكي يما، احنا ما جايين نبكي هنا، لا بدوى دمعتك يما. والله لا تقول احنا ولدك هنا، احنا هنا انا ولدك. عافون 6 ولد. لا يما، وعند ابوهم والله العظيم قاعدة هنا بينا، صار 3 سنين هنا قاعدة وما عند احد. زين يما، انت هنا وين ساكنة؟ من مدينة الصدر قاعدة 200 وحدي، 200 بالإيجار، ما عند احد يساعد. عنده رعاية ما يكفي يما. اي عندي 120. 120. زين هاي شلون قدروا 120 بناء على شنو؟ شنو ما عنده احد. لا بناء على شنو توصل 120 يعني مثلا؟ هي 120 تكفي ايجار، ما يكفي، تكفي مسواق، ما يكفي والله، ما يكفي وقاعدة هنا. والله يما احنا نحاول انه احنا هسه ناخذ الطريقة اللي نقدر نتواصل بيك وياها. اعطيك العلم، اعطيك تليفون. يا ريت تعطينا تليفونك هسه خلال الولد ورا الشاشة راح ناخذ تليفونك يما ونتواصل وياك، وان شاء الله يا رب نقدر نوصل اكبر صوت الموجودين والدوائر المعنية انه احمى الله والديك. هسه يما ان شاء الله خليها يم الولد، وهسه يما يتواصلون. احمى الله والديك، يطول عمرك، يا رب يعطيك الصحة والعافية. يا يما والله ما عندي احد. بس على مود احد ياخذ تليفونها ونقدر نتواصل وياها. احمى الله والديك، والله قاعدة بالايجار ما عندي احد. ان شاء الله يا رب طولة العمر ويعطيك الصحة والعافية، واحنا يمك يما واحنا ولدك، شنو اللي تحتاجين احنا هنا موجودين. كم سالمين يا يما والله، اجعل بقتها لك، بقتها لك. واحد يساعدني، لا يما اروح لكم فدوة. صار يما، تأمرين امر، من عيوننا لك. الله.